ومرتب، ويا ريت لو يستمر بعد. والله يعني اغانيها كلها نفس الشيء، ماكو، كلها نفس الشيء، عبالك يعني شيء هو مغني، واصواته كلها ازعاج، وتفيد بشغله واحدة وهي مثلا منبه التليفون دق علينا شوي يزعجنا. فنان هو شيء هو عنده صوت، خليه يقعد ببيته احسن. يعني انا تفاجئت بهذا الموضوع كلش هوايه، يعني مع العلم انت قدمت شيء حلو يعني، okay؟ يعني نسبة 1 إلى 3، بس واحد قال عنك شيء حلو، بالنسبة ل3 نسبة كبيرة يعني هيبة. هاي آراء ناس. آراء، ما يفوجك انه تعرف انه الناس ما يحبوك او الناس؟ لا، مو شرط، يعني هم اصلا يعني يمكن كبار بالعمر مو صغار، يعني يجوز ما يحبون الجيل اللي قبلنا. شلون هسه انا يعني اسمع الجيل القديم القبلي او القبله. يعني اسمع الاغنية مال الثمانينات، التسعينيات، يعني اسمع سبعينيات، ما اسمع الجديد. انا واحد من الناس قليل اسمع الاغاني الجديده، يمكن على مود الحفظ اغنيها بالحفلات أو. هيبت، الان ال social media اصبح له صدى مثل حاله حاله فضائيات، يعني ال social media اذا انت انتشرت به كانما انتشرت بقنوات فضائية وصار عندك عدد مشاهدين كلش عالي. هذا الموضوع اليوم حنناقشه، موضوع ال social media، ومنو اللي يتابع ال social media ومنو جمهور ال social media، وليش الان اصبح لل social media اهمية كلش كبيرة بالنسبة للناس وقاموا يهتمون به اكثر من الفضائيات. okay؟ خلي عندنا بنيه شاعره مسويه ضجه كلش كبيرة على ال social media. حقيقة بالصدفة انه انا دا اقلب وشفت الموقع مالتها مسويه ضجه مال الفيس وبكل مكان، عدد المشاهدات فشي ما معقول. خلينا نشوف، بس نشوف الفيس. لوليتا، الضيفه لوليتا، هاي اللي هي هاي البنيه، عدد المتابعين مالتها 111 مليون و885. 111 مليون رقم كلش كبير بالنسبه، يعني هذا رقم تحدث العربيه. موفقيه من الله ست لاحقها. يعني لا، انا اقصد شنو هسه، يعني اكيد موفقيه من رب العالمين، بس هسه احنا حنناقش الموضوع انه منو جمهورها. ندخل على تويتر مالتها، خلينا نشوف التويتر مالتها، واصل 9 ميجا، يعني 9 ميجا يعني 9 مليون، يعني هذا التويتر مالتها. عدد اللايكات نشوفه 2,373,000، okay، يعني رقم كلش مهول. جيت دخلت على فيديوهات مالتها ما شفت. هي شنو، فنانة لو؟ هي يعني تلقي الشعر، okay. يعني شاعر. تقول عندي كتاب، حنستضيفها ونعرف من عندها اكثر. اهلا وسهلا بك لوليتا. اهلا مرحبا استاذ، شلونك؟ كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. بألف خير حياتي. شلونك؟ الحمد لله تمام. عندي انستغرام، يعني انستغرام مالتي 40,000، لا انستغرام 40,000. هذا انت مو قوي بالفيسبوك وبال page مو قوي. بس احنا بدنا نحكي شنو كلهم يعني بال social media، اكو البرستيكو اللي عمرهم 20، يعني 15 سنة و14 سنة 13 سنه، هم الاكثر ناس يروجون لهذا الموضوع، مو هيبت؟ لا طبعا، هم قاعدين انه ذول صغار ما عندهم شغل وعمل، قاعد 24 ساعه، فطبعا من الطبيعي يعني. يعني متفق وياي. بنيه حلوة وكلامها حلو وصوتها رخيص. يعني انتم تشلفتوا بالحلوه حلوة حلوة. اذا انت متفق وياي، يعني متفق وياي انه هي لا، انا قلت لك كلامها حلو. انا يعني واحد من الناس هسه سمعت كلامها، لا والله حلو، يعني انا اذا اسمع يمكن اسمع مرة ومرتين ثلاثة، حلو الكلام. حلو، okay. عموما يعني انا ما اشوف ايش تستحقين هذا الموضوع حقيقة يعني. هو شنو ما استحق؟ يعني ايش بيك؟ يعني بس خلينا نصير، بس نوقف. ايش بيك اكلتني وشربتني؟ شنو ايش بيك؟ شنو تعلين صوتك؟ اي قول لي ايش بيك؟ لا تعلين صوتك. شنو ما اعلي صوتي؟ بابا وين بالسوق انت جايين احنا؟ احترمني احترمني شوي، احترمني، انت مقدم. بابا محترمك انا، وهاي احنا مو ودارس احنا ومثقف وتعرف غصبا شنو ما عليك الاحترام. جالس مثقف، انا صوتي جايب هيك مو هيك، شو تعيدين بصوتي؟ غصبا ما عليك انت مو يلا يلا. لا احترمي نفسك، قاعدين انت احترم، انت احترم، بس احترمني شوي. غير الموضوع، غير الموضوع، ارجع. الساب تعيط بوجهي هسه، يمينية تعيط بوجهي الساب. انت جاي تشوفه، جاي تطاع عليه، جاي تلاحظه. لا ما كمل ويا هيك. لا تعجبكم هاي اخلاقه؟ اخلاقي اني محترم واخلاقي عالية غصبا هاي عود عني. قدامكم. زين. هاي انتم شنو كلكم هيك؟ يلا تفضلي، يلا تفضلي يلا. هي هاي اخلاقك، هو اللي يتصل الساعة بالوحدة، يعني شترجى منه؟ شنو تصل وحده؟ شنو بالوحدة؟ يعني اللي يخابر الساعة بالوحدة. انا وحبيبي حياتي، شفتني ما انطيتك مجال، قمت تسوي هاي سوالفك. وانت هسه اول ما طبيتي قلت لي حياتي. قلت هلا وحياتي. ايه هاي كلمة حلوة تنقال. كلمة حلوة. كلمة حلوة تنقال، مو صحيح لو اني غلطانة. يعني من عندك ومو من عندي يعني كلمة. اي بس بالليل لا، الكلام يفرق. شلون يفرق والله؟ اكو كلمة حبيبي تستقبلها بكل روح رياضية، اكو كلمة حبيبي ما تقدر تستقبلها. والله انت بكيفك والله، عاد تستقبلين بطريقتك. رجاء تفضلي، ودخلنا بغير مواضيع. شنو جاي بيت ابوك اني؟ تفضلي ولا تغطين زايد. يلا تفضلي طلعي برا. ما اطلع برا. زين قاعدة يم ناس. لا تضرب راسك بالحائط هسه. لا احترمي نفسك، ما اتجاوز. ما اطلع برا. انت بنيه ما تتجاوز. كيفك اني؟ يا بس لا هم يعجبك تتجاوز حتى لا. شنو هسه تعاتبك؟ بس دقيقة. وخر وخر. عاجبك انت؟ عاجبك؟ شنو برا؟ شنو يعني تستهزئون بي انتم؟ انت يعني انت شاعره شاعره، انا محترمه نفسي. انت خريجة؟ محترمه نفسي، انا خريجة okay. محترمه نفسي شوية. محترمه نفسي، بس غير يحترموني، المقابل غير يحترمني. انت بنيه وشاعره وحبابه و style ما يصير. بابا جايبك ويا فنان ومعروف. يلا عيني يلا عيني، شو انا هم معروفة. لا معروف هو وفنان، لا تقارني نفسك بيه. لا تقارني انا هم معروفة. الى جمهوره والى ناسه. انا هم من جمهوري، انت جاي تحكي على الجمهور مالتي. يعني شو احكي عشان انت تحكين هيك؟ تفضلي. ما كلهم اتفقوا وياهم هسه عليك واخليهم يطلعوا لك يسحلون. يلا okay يلا يسحلون يلا. والله. يلا تفضلي. تفضلي يلا. والله بس صوره من يمي انزلها عليك وحق هذا الله يعني. مو صوتك قاعدة ويا ناس محترمه. ها؟ صوتي انا قاعدة ويا ناس محترمه. يلا على اساس انتم محترم؟ لا تحكي عني وعن استغفر الله يا ربي. ناس محترمه يعني. لا ماكو شيء بالاحترام، ماكو شيء. ماكو شيء، الاحترام اصلا ما واصل يمكم. ما واصل يمنا الاحترام؟ ما واصل لا يمكم ولا. حقك ايش تحكين؟ انت ايش فيك؟ يلا تفضلي. يلا تفضلي. ما اطلع. يابا اذا ترى احنا عندنا شغل يعني هاي وحده، واذا اكو شغلات شخصية بيناتنا. انا هم عندي شغل، انا ما عندي شغلات، انا ما اصلا ما شايفته بحياتي. ولا انت شايفتك بحياتي يعني. انا جبتك يم نجم، يلا تفضلي. يلا. يلا. وانا هم يعجبني انظر يلا. خبصتني نجم ونجم، وهذا النجم مالتك. الله والله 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 يا بنت، هذا الموضوع اللي صار كله من وراك. والله هيبة كله من وراك. ليش؟ ايش علي انا؟ لأن كل حق عمي والله حق هيك سوت. نبذ راسي. حق اللي طققتها انت. ارجع لك التسجيل، شوف انت ايش حكيت، ايش سويت، ايش زحفت. شلون؟ طققتها كلش. زحفت شنو؟ اي لان كلش هيبة كلش، وانه اريدك تطبق وياي ما تطبق وياي. تقول لي حقها، اقول لك اندر عليك، تقول لي حقها، يلا حقها قالت عليك ما محترم وضيف مو نجم. مو البنية من شافتك هيك كلش منطي روحك، وشافتك كلش انت هيك يعني كلش خانع لها وتخبل، واني اسمعها مرتين ثلاثة، والله عمي انا انطيها لايكات، والله عمي انا لو اشوفها هيك عمي غير حلوة وطريقتها حلوة. كلامها حلو انا ما قلت بس. اي يعني لا هو الكلام اللي اي تكبرت راسها صدقت يعني قاعد تكبر راسها، يعني واحد يحكي كلمة حق وقاعد على تدافع عليها، تقول عليك ما محترم وتقول تدافع عليها. خربت البرنامج كله انت. عمي مو قبلها شاعرات معروفات عندنا ما موصلين 200,000. يابا جابت هالقد. اي مو نحكي بهذا الموضوع انت خربته، من قد شكوا بيها، لا اكو ناس عندها هالقد، وجبت لي يابا المجرد وما ادري شنو، وجبت لي ما ادري شنو، وجبت قمت تجيب لي امثلة النوبة، يعني خربت الموضوع كله. هسه يلا على كل. اين مخرجنا؟ يلا بس طو اجوره خليه يروح. شلون؟ طو اجوره. اول شغله انا ما عندي اجور، وانا من اجيت دزيت خبر انه انا اطلع لقاء بس ما اخذ اجور، لانه اذا تاخذ اجور من قناة. بلقاء اجري ما تقدرون عليه، لانه انا هسه شلونك هسه يعني سويتها ما يقدرون عليه. إي. يعني أنا مبالغه. ما أشتغل بهذا هسه منو الموضوع. انت؟ انا ما اشتغل بهذا مال اجور. انت هسه هيبة انت ظاهر ما تعرف منو اني، ما محتاج لا الاجور. يلا تفضلي. هسه حسبوا له عقل ما جاي يحسبوا له. نعم. اي، ولا يقول لي زايد على القناة ويزايد عليها واني ما ادري شنو هاي. إي، صح، محتاج لك، انا محتاج. يلا جورج وسوف، يلا سمح جاجي، خربت الدنيا كلها، يلا. للعلم اخلاق هاي الشاعره فعلا احسن من اخلاقك، عندك علم؟ هو انت تحب هيك ناس؟ لا لا. لا، انت عجبك هيك نوع؟ لا، الظاهر انت ما اعرف، انا البارحة من اتصلت بي عبالي انت يعني ارقى من هذا الموضوع، بس اشوفك بالشاشة احسك يمكن ارقى احلى، بس ما اعرف طلعت مو أنا أرقى مو المستوى. وغصبا ما عليك. مو المستوى. هيبة. اللي غصبا ما عليك، اني ارقى واعلى قلبي. وافضل، okay؟ قلبي. زين. بس بلزم عليك، طافي الكاميرات مو؟ طافية كاميرات حبيبي. طافي الكاميرات؟ يا حبيبي، زين، غصبا ما عليك. قلبي انت. okay. اني يعني اقدر يعني اسوي وياك شغله، بس عيب علي. انا انا اسوي اكبر فارغ انت، وكل شيء ما تسوي، واعرف انت شنو. يلا تفضل تفضل تمشى. ممكن تذب المايك؟ كل شيء ما تسوي، كل شيء ما تطفي وكل شيء ما تسوي. شنو تخوفني بالمايك انت؟ شنو تخوفني لا، مدير بالمايك؟ جاز ما اعرف. مدير القناة وينه؟ مدير قناة، منو مسؤول هنا بالقناة؟ Alright. يلا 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 حبيبي، يلا. هاي ايدك لا تشيلها، هاي مرة ثانية هاي ايدك لا تسوي هيك. يلا يلا، تفضل. هاي احكيها ويا هاي البنية خطيه الشاعره. يلا حبيبي. انت قد هذول يعني. يلا حبيبي، انت لحد هسه قاعدة تزحف لها بعدك. ايش بيك؟ شايف بنات؟ سي منو؟ ايش بيك؟ يلا تفضل، يلا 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 يلا. ايش بيك ليش؟ لا، ايش شوف. ماكو رجال. يلا. يلا. يلا تفضل. بس منها. يلا. اخوي، انت بسرعة اصلا ما لك علاقة. ولا زحمة عليك. يلا. يلا. يلا تفضل. يلا وياي. نطلع؟ يلا. يلا، وخر ايدك بس، وخر ايدك، وخر ايدك. يلا. لا، وخر ايدك بعد، لا تلزمني، okay؟ بعد لا تلزمني. ايدك لا ترفعها علي، سمعت ولا لا؟ اي، بس انت انا ابو عبد، اسال علي بين الفنانين، قول ابو عبد من خوش. يعني خوشي شقاوة شنو؟ لا خوش ولا شقاوه، انا اختلف. يعني شنو ابو عبد والله؟ شنو هذا؟ يعني شنو هاي نستله؟ شنو ابو العبد؟ والله كيكة شنو؟ انت مال احترام. فارغ والله فارغ. لا، خلينا نشوفه شنو ابو العبد والله، خلينا نشوفه شنو ابو العبد. هواي يسوي اعلانات على روحه. مو اعلانات. لا، نزلت انت اعلانات هواي. انت الظاهر مهندس على الانسان، لازم تعرف انه هو انسان محترم لو انسان مخربط. Okay. Okay. قبل لا تدز على انسان حاول ان تعرف هذا منو، شنو اخلاقه، مو تتجاوز عليه قدام الناس. وجهك اقدر افش شو ما ده شنو؟ يلا يلا. والله تجاوز هواي، ما تعرف شو اسوي. لا، ليش اسوي لك عمليات تجميل هسه؟ من هو؟ اني. يلا حبيبي. انت. إي. يلا. استاذ عبد الرحمن. يلا حبيبي، يلا. شو عملية تجميل؟ هسه اقلب خلقتك، هسه اسوي لك اياها عمليات تجميل، يلا. الجراح عليك؟ اي يلا. ها؟ اي يلا تفضل. الجراح عليك تشتغل بيه؟ تفضل، يلا هسه تحكي، يلا يلا تفضل. ما اعرف شو احكي لك والله ما أعرف. يلا حبيبي، يلا يلا يلا. إي. إي. لا تلزمني، okay؟ لا لا تلزمني. احترم نفسك. لا تلزمني. ما يتجاوز. لا تلزمني، لا لا، شو خلينا نشوف شو. لا تلزمني، okay؟ لا تلزمني ايدك شوي. قناة محترمه. شوي شوي. بس وخر ايدك. لا، شوي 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 شوي، لا شوي شوي شوي، شو يسوي؟ لا، خلينا نشوف شو يسوي، وقف. لا، شو يسوي؟ بس وخر، بس وخر. خلينا نشوف شو يسوي، لا قرب، خلينا نشوف شو يسوي، لا شوي. انا ممكن عقلي. شوي. عمال ممكن عقلي. شوي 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 شوي، غير ما انت كسان. عمال امسح فيك هذا. لا اذبحك، غير اذبحك، افلش وجهك. منو؟ غير ابى واقف قدامي. منو؟ غير واقف قدامي، غير واقف قدامي، غير واقف. مد ايدك، مد ايدك، مد ايدك. لا لا، غير. مد ايدك. افلش وجهك. انت تضرب. غير افلش وجهك. انت بس وخر. محترم. بس المايك، بس التلفزيون، طفي المايك، طفي المايك، طفي المايك، بس طفي المايك، ما بيطلع الصوت. وخر وخر، خلاص.